بتطلبوا مني لما اجي ادخل تريد اعمل لها كومنت، والكومنت ده يكون بصوتي، يعني انا اراقب تفاصيل الماركت معاكم اثناء دخول التريد واقول لكم الماركت بيتحرك ازاي وامتى وليه. طيب على فريم الساعه انا عندي هنا سيل سايد ليكويديتي بالشكل اللي انتم شايفينه هنا، وعندي على ال1 مينت بيرش فير فاليو جاب بالشكل اللي انتم شايفينه هنا. طبعا على ال1 مينت دي الجاب السلبيه، على فريم الساعه ده السيل سايد ليكويديتي. دول بالنسبه لي بوينت اوف انترست للناسداك على جلسه نيويورك مورنينج او نيويورك سيشن اللي هي الافتتاح. زي ما انت شايف دلوقتي الساعه 9:30 كان عندي الافتتاح بتاع الجلسه، وحاليا السعر لسه بيتحرك في اتجاه الليكويديتي. طبعا السعر هنا خليني اوضح لكم برضو الحركه بشكل مفصل. السعر هنا خد لي باي سايد ليكويديتي بالشكل اللي انت شايفه ده. السعر عمل تريجر للباي سايد ليكويديتي، او خليني اقول لك تيرتل سوب، والسعر نزل بشكل اجريسيف للاسفل. طيب ده السيل سايد اللي على فريم الساعه، دي الجاب اللي على ال1 مينت في حاله وصول السعر ليها. جميل، انا دخلت سيل من هنا، الستوب لوس بتاعي هنا، والتيك بروفيت هيكون هنا. خلينا نشوف قدرة الماركت في ان هو يتحرك بشكل اجريسيف بشكل عدواني في اتجاه السيولة اللي موجودة هنا. خليني اعمل لكم زوم. وانس ان السعر ياخد القاع او السوينج لو اللي موجود هنا، عايز اشوف الماركت يتحرك بشكل شارب بشكل اجريسيف، وبالتالي مجرد ما السعر يضرب لي القاع اللي موجود هنا الستوب لوس على طول هيتحط على البريك ايفن. لاحظ السعر بيتريد للفوليوم امبالانس، خليني اوضحه لك. طبعا دي فرصه ان انا ادخل شورت تاني من هنا قبل ما الماركت يتحرك في شكل اجريسيف جدا للاسفل. لاحظ ان الماركت بيعمل سيجنال او بيديك اشارات قبل ما الماركت يتحرك، في حين السمارت ماني يقدروا يعملوا خليني اقولها لك بالشكل ده، يعملوا كومباوند للتريدز بتاعتهم، او يعملوا بيراميد اضافه صفقات او اضافه مواقف او اضافه بوزيشنز للمركز الرابح. بما ان المركز ده هينزل بشكل اجريسيف، او بما ان الماركت هيتحرك بشكل اجريسيف، فالماركت بيعمل اوفرز للباي سايد ديليفري للويك او الديل اللي موجود هنا، للفوليوم امبالانس الصغير اللي موجود هنا، عشان اي حد يقدر يعمل بيراميد او يعمل اضافه زي ما انا عملت هنا عند الفوليوم امبالانس قبل ما الماركت يتحرك بشكل اجريسيف للاسفل. لاحظ ان السعر ضرب القاع اللي موجود هنا، اذا الستوب بتاعي دايركت يتحرك للشمعه اللي موجوده هنا. ليه؟ لان انا حاليا مش عايز اشوف الماركت بيعمل هانجنج او بيعمل كونسوليديشن. انا اللي عايز اشوفه دلوقتي ان الماركت يتحرك بشكل اجريسيف بشكل عدواني للاسفل. لاحظ ان السعر اتريد للشمعه اللي موجوده هنا، وهي اخر شمعه في الاوردر بلوك اللي موجود هنا بالكامل. عندي السيريز من الشموع المتتاليه ورا بعض هي عباره عن اوردر بلوك، ولكن الموست سنسيتيف 1 هي اخر شمعه موجوده هنا. السعر طلع تريد ليها بالمنظر اللي انت شايفه ده عند سعر الافتتاح للشمعه اللي موجوده هنا، وزي ما انت شايف الرياكشن بقوه للاسفل. طبعا ان السعر يضرب لي السيل سايد بالمنظر اللي انت شايفه ده، فده unfinished business، يعني السعر هينزل له مره تانية دلوقتي وياخده، ولكن بشكل اجريسيف. شمعه كبيره زي الشمعه او الدول كاندل اللي موجوده هنا، الماركت هينزل ياخد السيل سايد بنفس الشمعه اللي موجوده هنا. لاحظ ان السعر بيصعد يتريد للديل اللي موجود هنا، ولازم اعمل جريدنج للديل اللي موجود هنا بحيث ان السعر ما يدينيش اي اغلاقات فوق ال 50% للديل اللي موجود هنا. وبالتالي كشيء انا حابب اشوفه في الماركت، فبالطبيعه الستوب لوس بتاعي ينزل عند القمه بتاعه الديل اللي موجود هنا كنوع من انواع الامان. ده رقم واحد. رقم اتنين، ان ده شيء بالنسبه لي هيكون مرفوض، يعني ما ينفعش السعر يسيب لي السيل سايد اللي موجود هنا. وبالتالي في حاله
ان السعر ساب لي السيل سايد اللي موجود هنا، فبالتالي من الوارد ان انا اشوف السعر بيصعد ويعمل عليا ريتريسمنت، وده هيثبت لي ان انا غلط. وبالتالي طول ما انا عندي تريد والتريد دي ماشيه في ارباح، لازم اكون كيرفول جدا جدا في تحريك الستوب لوس بتاعي وما احركوش بشكل اجريسيف. وفي نفس الوقت اتقبل فكره ان انا ممكن اكون مخطئ من حيث الحركه، ولكن مع ذلك انا طلعت بارباح. بالظبط زي ما انت شايف كده. اتوقع الموضوع ايزي، الموضوع سهل، الموضوع مش صعب، ولكن الفكره كلها ان انت ازاي بتعمل مانج للتريد، ازاي بتكون عارف الماركت هيتحرك. لاحظ ان انا هنا ما استخدمتش غير تو كونسبت فقط، هو البيرش فير فاليو جاب، واستخدمت الليكويديتي او السيل سايد ليكويديتي، اللي انا كنت بوضح دايما ليه ان دايما الماركت اثناء الحركه بيتحرك باستهداف سيوله، يا اما باستهداف ان افشنسي. الان افشنسي انا استخدمتها هنا كانتري للدخول، السيوله استخدمتها كتارجت لحركه السعر. وزي ما انت شايف تريده بسيطه ما فيهاش اي لخبطه، ما فيهاش اي مشكله. انا اتمنى لكم التوفيق، اتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.